قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. ऊंची आवाज से اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يأت بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. يأتي بصيرا وأتوني بأهلكم أجمعين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. लौला मद को खींचो तुफन्निदून قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.